المهم تي هكا كيدوق هذا العصير وردي عليا. بسم الله. سير قولي كي جاك. فن. شحال على 10؟ 10 على 10. ويلي عجبك؟ والله الا عجبني بالله. دير بابا يذوق. انا عطي بابا حتى هو يذوق عصير سيف الدين. هذا الماتش هذا الا بغيتي تتفرج فيه وما يضركش المصران، حيت غالبا يقدر يكون فيه stress، غنشربوا واحد العويصير كاملين اللي مهم بزاف. اول حاجة غنستعمل البسباس، هذه الوقيته ديالو. البسباس فيه l'anéthole، l'anéthole مهم بزاف. علاش؟ تيطرد ليا الغازات، تيرخي ليا الجهاز الهضمي، جيد جدا الناس اللي عندهم قولون، فيه vitamine C، فيه مضادات اكسده. البسباس ولد العم النافع، غنحتاجوه مزيان في هذا العصير. شنو غنزيدو؟ غنزيدو التفاح. التفاح فيه les pectines، جيد جدا للجهاز الهضمي، فيه فيحه مزيانه. غندير شي شوية ديال الحامض، l'acide citrique، جيد جدا للهضم، كيساعد على الهضم، كيقاد ليا الحموضة المعدية. شوية ديال البنان، هو مصدر ديال الطاقة، فيه سكريات بسيطة، البوتاسيوم اللي هو جيد جدا، غيعاونني وغيعطيني طاقة جيدة. ولكن كيفاش غنطلع ال moral؟ كيفاش ال moral ديالي غيولي زوين؟ شوية ديال الزعفران. الزعفران فيه مضادات اكسده، وعندهم واحد الخاصية انهم يدوا الاكتئاب او تيقادوا ليا ال moral. ما غنكثرش بزاف، غناخذ غير شي شوية بحال هكا. شوية ديال الليمون كمصدر ديال ال vitamine C مع الحامض، شوية ديال الماء. اطحن. بالنسبة للنساء الحوامل من الافضل يتفاداو. شوف الحياة كي دايرة، ها بالبسباس تقدر دير عصير وما يكون عندك باس. بارطاجي لي هذه المعلومة مع اصحابكم واكي عاو ربي.